يلا بقى ابدا بقى من اول الترابيزه كده. انتوا دايما عرفوا مالكوش دعوه. يا استاذ واحده عاوزه تصور. ماشي واحده ثلاثه تصور. ماشي. هي هتعمل. رفعت عليا كده عليا الله يسلمك. مش تصوري معاك ولا مش تصوري؟ والله مش تصوري معاك. أتصور هل تذكر يا مولاي بطليموس الأول يوم أن حكم المطالب مصر؟ نعم أذكر يوم الذي وليت فيه حكم مصر وأكون أكبر قوة من العسكر. مولاي هل يسمح لي بأن أقدم له أهم الوزراء في وزارته ويستعرض أهم أعماله؟ نعم. أين وزير السياسة والجيش؟ نعم يا مولاي، لقد تولى البطولة مناصبا مهمة في البلاد، فنحن ملوك وفراعنة وأحفاد الآلهة الأمور قمنا بتقسيم البلاد إلى 42 إقليم، وقسمنا الإقليم إلى مركز وقرى، واستخدمنا اللغة اليونانية لغة رسمية للبلاد. قد أحسنت أيها الوزير. أين وزير الاجتماعية؟ نعم يا مولاي، نحن كطالبة حافظنا على عاداتنا وتقاليدنا، لم نختلط بالشعب المصري، أقمنا العديد من المدن مثل القراطيس، وأقمنا المعابد مثل الجماليزيوم، وأقمنا المسارح نشر الثقافة الإفريقية. لقد أحسنت أيها الوزير. أين وزير الزراعة؟ نعم يا مولاي، لقد أقمنا العديد من منتجات الزراعة مثل شبك الزراعة وحصر التمواد والخامة الساقية، كما دخلنا زراعة الصحة والمنازل والكذلك نكملها في الريف. لقد أحسنت أيها الوزير. أين وزير التجارة والصناعة؟ يعني مولاي خير من الصناعة مثل الصناعة المنشئة والورق والشري. أما في مجال التجارة فقد فرضنا رسوم الجمركية واستخدمنا العملة في التجارة مثل الذهب والفضة. لقد أحسنت أيها الوزير. أين وزير الاجتماعات والتدين؟ نعم يا مولاي، لقد يتممنا بالعلم وقبلكم تم بناء جماعة الإسكندرية التي توصل فيها علماء ومتعات كثيرة مثل دوران الأرض على الشمس ونشر علمائها في جزء الهندسة وفي تربية التاريخ. لقد أحسنت أيها الوزير. أنا المسؤول عنكم جميعا عن مكتبة الإسكندرية. نعم يا مولاي، فقد كانت المكتبة لها شهرتها في العالم، فهي أفضل مكتبة عرفها العالم كله، وقد تحتوي على نصف مليون كتابا في مختلف العلوم والمعارف، وقد تعرضت للتدمير عام 48 قبل الميلاد. لقد أحسنت أيها الوزير. أين وزير الحياة الدينية؟ نعم يا مولاي، لقد احترمنا ديانة المسلمين فقمنا ببناء معابد بالصناعة الطرش في إدفو، ولقد مسكنا العبادة المصرية بالإفريقية مثل عبادة السيرابيس ومركزها في المعنى. لقد أحسنت أيها الوزير. أين وزير العمارة؟ نعم يا مولاي، لقد قمنا العديد من المشروعات ومنها مناطق الإسكندرية التي فيها لغة ارتفاعها 120 متر، وهي بشدة سكن فيها البحر، وهي من عجائب الدنيا السبع. لقد أحسنت أيها الوزير. ترى يا مولاي بطليموس الأول إنها مصر الغنية بحيواتها الغنية بأهلها، وسوف تظل مصر دائما أم الحضارة. إنها فعلا مصر مصر مصر.